السلام عليكم جماعة les Maruti، تكسر لي ال support تاع الموتور، ال support تاع الموتور تكسر لي على جال les dos d'âne. على جال les dos d'âne تكسر لي ال support تاع الموتور. دركا لازم نسوديه، حوس عليه ما لقيتوش. هاو جاي هنايا دوك نوريه لكم. هذا ال support تكسر لي في ال dos d'âne ولا الموتور يطلع يعاود يهبط، يطلع يعاود يهبط. support اللي لاصق بين la boîte vitesses وال moteur. رانا في الليل. راهي مكسرة، راكم تشوفو فيها. ضوي لي شو هكذا، شدي هكذا، ضوي لي هكذا. هذه دوك نربطها بسلك مؤقتا هنايا، من بعد نديها لل tourneur يعاود لي la pièce هذه. هذا هو، ها هو راه مكسر هنايا. دوك لازم نسوديه، نحي الحديدة هذه نسوديه. مش تيطيح، يربط بين la boîte هذه ويربط بين المحرك، بين علبة السرعات والمحرك في الوسط.